مرحبا بكم. كيف العادة اليوم نحكي على جماعة الباك، باك سيونس، باك مات، باك تكنيك، باك ايكو اتسيتيرا. المهم الباكات الكل ميساج يتفرجوا خاطر الاكزرسيس نتاع اليوم يحكي على سويت ديفيني بار انتجرال. ديجا راكم تشوفوا في الاكزرسيس معايا، نقرا لكم الاكزرسيس. اكزرسيس طيارة على الاخر ان شاء الله يعجبكم. هذه نقولوا احنا اون سي كي كونسيرن بارتي اناليز سيونس دي ريفيزيون نيميرو 2 في الاناليز. عملت لكم اكزرسيس طويل قسمته على دو سيونس. كان تتذكروه الفونكسيون تاعنا الين دي طونجونت اكس سور 2. الاكزرسيس هذاك راهو فريمون ان بون اكزرسيس، برشا اساتذه شكروه. فيه كل شيء، فيه الين، فونكسيون كومبوزي، فونكسيون تريغونومتريك، فونكسيون ريسبروك، سونتر دي سيمتري، فونكسيون ديفيني بار انتجرال. الاناليز الكل لمو. جيست ناقصو كان سويت، على ذاك عملت لكم بارتي على سويت وحدها. نقراو l'exercice. Pour tout entier naturel non nul, on pose u indice n, l'intégrale de 0 pi sur 4, tangente x puissance n de x. Pour tout réel de l'intervalle 0 pi sur 4, pour tout entier naturel n, calculer la dérivée. Bon. Calculer la dérivée de tangente x puissance n plus 1. Alors on commence. نبدأ على بركة الله. باش الفونكسيون اللي عندي f de x. Bon, quelle question est de petit temps. Bon, f de x est égal l'intégrale à سامحوني الفونكسيون tangente. pas grave مخي في l'intégrale. f de x est égal tangente x puissance n plus 1. tangente x كلها puissance n plus 1. هذه باش نعملها الديريفي نتاعها، ما فيها حتى شيء. قبل ما الديريفي تنجم انت تمشي لدار صاحبك تدز الباب وتدخل طول ما كنت تبطب الباب، يعني ممكن تبطب الباب ولا تنوقز عليه تشاور معناتها. قبل زاد ما نديريفيش تو لازم نقول اللي هي ديريفابل. ديجا تريفيال يعني الفونكسيون تاعنا طونجون ديريفابل sur l'intervalle 0 pi sur 4. Ben. Et quel que soit x appartient à 0 pi sur 4, on a f' de x هي الديريفي نتاع هذا الكل de tangente x puissance n plus 1. هذا الكل باش نعملو الديريفي نتاعو. باهي ابقاو معايا. باهي f' donc est égal تهبطك ال n plus 1 l'autre تولي n plus 1 fois 1 plus tangente carré x, 1 plus fois la dérivée de 1 de tangente x اللي هي 1 plus tangente carré x fois tangente x puissance n. وهكا نكونوا عملنا، هكا نكونوا حسبنا الديريفي نتاعنا. باهي الكيستيون اللي بعد شنو يطلب مني في الكيستيون اللي بعد؟ هذه الاف بي دي اكس ما يسالش ملاحظه، نقول لكم على القاعده اللي خدمت بها. خدمت بالقاعده هذه اون جينيرال. تبدا عندي فونكسيون اي بويسونس الفا باش نعمل لها الديريفي نتاعها هي الفا فوا الديريفي نتاع الفونكسيون تاعي فوا الفونكسيون بويسونس الفا موان 1. الالفا هي الان بلس 1 والاي اي طونجونت اكس. نتعدى الكيستيون اللي بعد. الكيستيون اللي بعد شنو نقول؟ بون
كنتلاحظوا on déduire que pour tout entier naturel non nul, on a un plus un plus 2 est égal à 1 sur n plus 1. ان هو الانتجرال 0 بي sur 4 طون x puissance n باش نعمل ان مع ان plus 2. نبداو. ان هو الانتجرال من 0 ل بي sur 4 tangente x puissance n. bon puissance n نجم نحطها لباك بالخلف. tangente x dx باهي باش نعمل ان بلس 1 ان بلس 2 بلس ان نورمالمون سامحوني ان بلس 2 بلس ان تيغال تساوي الانتجرال من 0 ل بي sur 4 bon ان بلس 2 معناتها tangente puissance n plus 2x dx plus l'intégrale de 0 de pi sur 4 pi sur 4 est bien tangente x puissance n puisque عملت n plus n plus 2 نعرف نفوكس الانتجرال لينيير نجم نحطهم كل بعضهم donc نرجعو نقولو égal الانتجرال من 0 ل بي sur 4 ونلمهم مع بعض تولي tangente puissance n x plus tangente n plus 2 x كلهم dérivés par rapport à x. تلاحظوا انه نجم نخرج tangente puissance n en facteur باش تولي تعمل هاك الانتجرال من 0 ل بي sur 4 tangente puissance n x fois 1 plus tangente au carré x dx باش نحط n plus 1 هون تنقولكم عليه هذه n plus 1 حطيت n plus 1 باش نضرب في 1 sur n plus 1 هكا جو بو ديتيرميني البريميتيف نتاعها خاطر يتو هذا الكل هذه الديريفي نتاع tangente x puissance n plus 1 نتاع ديريفيتها بكري هيك هيك كي ديريفي كعملتلها ديريفي نلقى n plus 1 fois 1 plus tangente carré x tangente puissance n x اللي هي الاف بريم معناتها هذه نجم نعوضها بهذه الكل ريتو هذه الكل فيها الكلات نجم نعوضها بالاف بريم هي الاف بريم فهمت ولا زدت n plus 1 ولا ألف طريقة حتى من غير ما نزيد n plus 1 sur n plus 1 تحسها البريميتيف واضحة هذه الديريفي نتاع tangente فوا tangente puissance n البريميتيف نتاعها 1 sur n plus 1 tangente x puissance n plus 1 باهي دونك نرجع نكمل خدمتي نكتب هنا 1 sur n plus 1 f de x خاطر هذيك ال f prime من 0 ل p sur 4 est égal 1 sur n plus 1 f de p sur 4 moins f de 0.
يبقى لي باش نحسب اف دو بي سير 4. طونجونت في بي سير 4 هو واحد وطونجونت في 0 0. دونك النتيجة النهائية هي 1 سير ان بلس 1. خاطر الاف دو اكس هي طونجونت اكس بيسونس ان بلس 1. طونجونت بي سير 4 هو 1. طونجونت 0 0. هذه 1 1 0. دونك كان تلاحظوا نرجع من الأول عملت اي ان بلس 2 بلس اي ان هاي نلقى 1 سير ان بلس 1. باهي تعال نشوف صفحة جديدة. بون قبل كل شيء سامحوني نشوف الكستيون اللي بعد. Montrer alors que pour tout entier naturel non nul UN positif. باش نبين تو انه ال UN نتاعنا positif. Je dois montrer انه ال UN نتاعنا positif وبعد on déduire انه ال UN inférieur ou égal à 1 sur n plus 1. On a montré que UN plus UN plus 2 est égal à 1 sur n plus 1, ça. بينت انه UN plus 2 plus UN est égal à 1 sur n plus 1. هذه بينتها. بون نحطوها في كادر. اوه لا لا apparemment الكادر هذا كبير. هذا بيناه سي بون. الكستيون اللي بعده قال لي montrer que UN positif. On sait que UN c'est l'intégrale de 0 le pi sur 4 tangente x puissance n dx. باش تبين هل اي ان موجبة يلزمك تبين انه هذه بالطبيعة تقول انه هذه كونتيني في الوسط تاع تانجونت اكس بيسونس ان تقول عليه اللي هي كونتيني بوزيتيف في الانترفال 0 بي سور 4 بالطبيعة تقول كالك سوا ان لان اوكي ناتوريل في لانتوال تانجونت اكس بوزيتيف كونتيني سير 0 بي سور 4 دونك ديريكتومون باش يجينا الواحد تاعنا بوزيتيف. بون deuxièmement petit a, quel que soit x appartient à 0 pi sur 4, on a tangente puissance Lx continue positive avec n bien appartient à n 3. واش نية دار بويسك بينت انه التونجونت نتاعنا هذا نزيد نكتبها هكا بينتو بوزيتيف دو بليس قلت اللي هو كونتيني هذوما يخولولي باش نقول الور l'intégral من 0 للبي سر 4 et tangente x puissance n dx
بوزيتيف. بار سويت بينا انو الاي ان بوزيتيف. هذه راهي قاعدة جماعة، اف تبدا كونتيني موجبة كونتيني بوزيتيف سور ا بي، الور قاعدة الانتجرال متاعها باش يكون بوزيتيف. باهي بعد قالي اون ديدوير كو، نرجع نقرا الكستيون. On déduire que UN inférieur ou égal à 1 sur n plus 1. Ben, UN positif, ركزوا معايا. عندنا UN positif، هذه البوان الأول. Et on sait que on a vu déjà que IN plus 2 plus IN هي 1 sur n plus 1. Bon, je peux écrire UN comme ça. Bon, UN est égal 1 sur n plus 1 moins IN plus 2. هكا ولا معناتها أنا كتبت قلت puisque IN plus 2 plus IN est égal à 1 sur n plus 1 معناتها IN هو 1 sur n plus 1 moins IN plus 2. باهي نزيدو نتحايلو شوية أحسن. معناتها الIN كي نحي منو هادي UN moins 1 sur n plus 1 moins 1 sur n plus 1 هي moins UN plus 2. هكا ولا؟ باهي خاطر أنا نحب نقارن الUN، نحب نعمل كومباريزون بالUN وال 1 sur n plus 1. فهمتوني ولا؟ والIN plus 2 بوزيتيف دونك هذه نيجاتيف كار IN plus 2 بوزيتيف. IN plus 2 تبينها بوزيتيف تريفيال كيف IN l'intégral tangente x puissance n plus 2 tangente 0 pi sur 4 بوزيتيف. باهي وهكا UN moins 1 sur n plus 1 négatif donc UN alors UN est inférieur ou égal à 1 sur n plus 1. فهمتوا شو عملت؟ كيش بينت عملت UN. احنا نعرفوا انه UN plus 2 plus IN هي 1 sur n plus 1 معناتها كنت هذا زايد كيف كنت عادي ديريكت هنا معناتها UN moins 1 sur n plus 1 هو moins UN plus 2 هكا ولا؟ دونك نيجاتيف معناتها UN inférieur ou égal à 1 sur n plus 1. ما كتبت بوزيتيف خاطر تو باش يطلب مني الليميت هو بوزيتيف واصغر من 1 sur n plus 1 نعاود UN positif est inférieur ou égal à 1 sur n plus 1 et limite lorsque n tend vers plus l'infini de 1 sur n plus 1 0 par suite limite نتاع n معناتها عبارة عملت الليميت مني عملت الليميت لنا ولنا
ولا ليميت في البلس لانفيني تاع 0 0 ليميت في البلس لانفيني دو 1 سور ان بلس 1 هو 0. يكفي نعمل هذه الليميت لسكان نكتب الجملة هذه نقول ان بوزيتيف سوبيريور إيكال 0 انفيريور إيكال 1 سور ان بلس 1 ونقول انه هذه تنفير 0 لورسك ليميت لورسك ان تنفير بلس لانفيني دو 1 سور ان بلس 1 هو 0 alors limite lorsqu'un tend vers l'infini de n est égal à 0. Donc, on a limite lorsque n tend vers plus l'infini de n هو 0. فهمتوني ولا؟ باهي. هاكا نكون جاوبت لكم على البارتي الاولى نتاع ليكزارسيس تاع اليوم. ان شاء الله في السيونس جاي نكمل لكم البارتي الثاني. الى اللقاء في حصه اخرى ان شاء الله تكون فهمتوا. وتنساوش بالليل تقولوا لاصحابكم ملاحظه راني قاعد نعمل في ريفيزيون يا جماعه الباك في العطله معناتها راهو وغدا باش نهبط لكم على الباج معناتها السيونس هذه باش نهبط لكم عملت سباس تو نزيد نهبط هيك تلقاوها في الشين سباس وعملت لوغاريتم عملت برشا بإذن حتى البروبابيليتي عملت اكسبونسيال عملت بحول الله ان شاء الله نجم نعاونكم ان شاء الله ربي ينجم في امان الله.